Strike is harsh, high pitch. The sound produced by turbulence flows whose much obstructed airway at the level of supraglottic معنى الكلام ده ايه؟ معنى الكلام ده ان هو صفار، يعني صوت صفار يعني لو انت جبت خرطوم ميه ودوست عليه لغايه ما الستريم فلو يبقى تيربولانس الخرطوم هيصفر. عشان كده ده يبقى هاي بيتش. It should be differentiated from stertor. stertor اللي هو breathing in snorus way. احنا في الكبار ممكن نقول سنوري، لكن في الشرد لازم نقول ستيرتور، لان الستيرتور is a type of breathing. breathing in snorus sound اسمها ستيرتور. عشان كده ما بنقولش في الاطفال سنوري، بنقول كلمه ستيرتور. الستيرتور ده ليه هو لو بيتشنج؟ لو بيتشنج لان ده حصل برنويل فينومينا فابتدى يحصل فايبريشن للتيشن، فيديك لو بيتش كويس. غير ان في السترايدر بيبقى صفاره نتيجه التربلنس. سترايدر السيمبتوم نوت ذا ديسيز. سترايدر كان اوكير ات ذا فوليد بايل، طبعا ممكن لا اللارينكس والسوبراجلوتيك جلوتيك والسبجلوتيك عندنا بقى في انسبيراتوري، في بايفيزنج، في اكسبيراتوري. عند الجلوتس واباف بيبقى انسبيراتوري، بعد كده هو بيبقى بايفيزنج، ولما يكون تحت اللور تراكيه بيبقى اكسبيراتوري. ليه السترايدر مور كومن ان تشيلدرن والانفانت؟ لسبب ثلاث اي حاجه في الجلد في حاجه اسمها اناتوميكال ستراكشر وفانكشن. اناتوميكال هو نارو وسمولر، بعد كده هو هتلاقي ستراكشر، هتلاقي الكارتريج بتاع الريبس كلها كارتلاجز، وفي نفس الوقت الفرتبرا بول فبيحصل باكت هاندل، ده حاجه سبورتد، دول بتكون سبورتد في اي كونستراكشن تبص تلاقي التشيست يرجع ورا. ثالث حاجه فانكشن اللي هو الماسل ترانسبيريشن، الريسبيراتوري ماسلز ار immature، فما بتقدرش تريزيست الكونستراكشن. اخر حاجه فيزيكالي اللي هو بيسموها الكويسيلو. الكويسيلو بيقول ايه؟ ان لو احنا عندنا حصل ديكريس في الدايمتر للنص، الفلو بيقل بالريديوس بص 4، يعني هيقل 16 مره. فاحنا عندنا سمي كوزا ازلوز، اي انفلاميشن بيحصل سبيل اديما وهي اساسا نار، فلو هو اليوم اللي نزل من النص الفلو هيقل 16 مره. خلاص اللي بعديها احنا بقى المفروض التيم بتاعنا في العيانين دول ان العيان بيجي لك من غير ما تعمل له اكزامينيشن لازم تحط possibility of diagnosis. الهاي سسبشن العيان اول حاجه بتجي لك الرينجوتراكيا برونكايتس، ده قمع. الرينجوتراكيا برونكايتس ده انفلاماتوري بروسيس سببها فيروس. لما يجي لك العيان احنا بنبص على 4 حاجات. اول حاجه البريكنج، ثاني حاجه الفويس، ثالث حاجه اللي هو الديسفيجيا، واخد بالك
حاجه سلطه استرايد. فاحنا عندنا ده فيروس انفكشن في الايدج از 3 to 5 years male predominance previous respiratory tract infection. يجي بقى نبص بقى الحاجات في كف اللي هو قلب الكف، في هورسنس والفويس، في ريسبيراتوري استرايدو او بايفيزيك. طبعا لو هو فوق البوكال فورم هيبقى ريسبيراتوري، لو نزل تراكيو برونكايتس هيبقى بايفيزيك. فورسنج ابلايد واي اجيتيشن عيل يعيط بتاع بيبقى جريفيت صح. Physical explanation, normally under the name of pharynx, slightly increase respiratory rate, suprasternal recession, وبريفير تو سيت اب في البيت. العيل تلاقيه تيجي تنيمه لا قاعد مش عايز ينام عشان الريسبيراتوري ستريس ما يزيدش. غالبا زي ما احنا قلنا ان احنا ما بنحتاجش الانفستيجيشن، مجرد ان العيان ده هو شفنا السيمتوماتولوجي بتاعه وشفنا الكلينيكال بيكتشر بتشخصه، لكن لو عملنا سي اكس راي هتلاقي ان هو الكاركترستيك ستيبل ساين. طبعا بتروح بتاع الاطفال هو اللي يعالجه، بيحطوا له الكوكيل بتاع النيوبلايزر عشان يتحسن. اكيد الجلوتايتس ده لايف ثريتنينج ولازم كلنا نعرفها. انا كنت في اللجنه بتاعت تقييم في السعوديه، كان بيبقى معايا رئيس اللجنه سعودي، ما كانش واحد يدخل الا لازم يساله على الاكيوت جلوتايتس والبرونكوستوم، يعني هو ده الهيلب فور، لان هو بيعتبر ان هو لو الدكتور غلط في اكيوت جلوتايتس ده لايف ثريتنينج. العيان بتاع الاكيوت جلوتايتس انت المفروض ان انت ما تلمسوش، بيجي لك من بره لو لمسته هتعمل. فانت بتشوفه بتلاقي عيان فيري نيجاتيف بقى توكسيك، عنده بقى سيفير ريسبيراتوري ستريس مش لازم يكون في سترايدو جامد. العيان ده بتلاقيه قاعد يدرولينج وبيعمل ايه؟ الترايبود بوزيشن لو هو واقف بيروح عامل كده اهو، تلاقي فتح بقه طلع التشين لفوق ورفع راسه اكستنشن. لو هو قاعد بيحط كده وعامل الاثنين على فخذه عشان يعمل ايفورت عشان يقدر ياخد نفسه. فهو طفل جاي لك توكسيك وفيفريش وعنده درولينج وعامل البوزيشن ده، انت بتشخصه اكيد بجلطس، ما تلمسوش بقى العيان، ما تلمسوش غير فين؟ يا اما بتدخله العمليات يا تحطه في الاي سي يو. العيان ده بقى لما تحط الانتراكيه تيوب وتدي له انتيبيوتيك 2 دايز بيخف من حاله فيري سيريس، ممكن يضيع منك لو حطيت له ضغط ديبريسور او جيت حطيت له كانيولا. الطفل ده ليه هو بيحصل الكلام ده؟ الطفل ده عنده البروسيس بتاعه بيبقى وهاي، اللارنكس اساسا هاي. تيجي تحط ضغط ديبريسور الريفلكسز في الاطفال اماتيور، تحط ضغط ديبريسور يروح يهندسه الضغط لابس البروتس، العيان يروح جاي على طول حصل له لارنجيال سبازم وسيانوز سيفير سيانوز. عشان كده دونت تاتش ذا بيشنت ولا تحط له اكزامينيشن ولا تحط له ضغط ديبريسور unless we are in the طبعا عارفين ان هو السبت الفوكس الهيموفلس و سبت الفلوزا تايب بي، وده طبعا بيقل مع الاميونيزيشن. ده شوف ده النورمال شكله ايه وده الانفلونزا شكلها ايه. سيرتوكوكا نيمونيا تايب بي. طبعا احنا مش محتاجين سي اكس راي او راديولوجيكال انفستيجيشن زي ما سمعنا، العيان لازم يكون عندك تشخصه قبل ما تعمل الانفستيجيشن. دايما على
اكزامينيشن هتلاقي كاركترستيك لامبوسايت بتعمل له انتجريشن وتدخله الاي سي يو وتديله الانتي بايوتيك بتاعته يومين هيخف ومش محتاج اي حاجه بعد. من الريرلي العيان يحتاج تركيزه لو انت حاولت تعمل له اكزامينيشن ولقيت نفسه وعملت له سيفير استرايك. الفورين بودي طبعا كمان في الاطفال ودلوقتي احنا بنشوفها في الكبار اللي هو دبابيس بتاعت في الاطفال. ايه بقى ليه الطفل بيجي له فورين بودي بيحصل له انهاليشن الفورين بودي برغم ان هو في بروتكشن لللارينكس؟ ليه بقى؟ هو اللي بيحصل حاجه من الاثنين، يا اما هو طيب الفورين بودي ده هو بيقول لك ازاي دخل، والبوزيشن اوف ذا بيشنت لما يحصل انهاليشن بيقول لك هو دخل في الرايت لين بروكس ولا في الليفت بروكس، يعني في الرايت لاين ولا الليفت لاين. لو الطفل ده هو في الصفاتير بتاعت اللاعب يحطها بقه ويشفط، هو شفطها بيخش. الحاجه الثانيه ان انت بتلاقي الطفل بيزحف وفي حاجات موجوده في الارض، وده احنا كنا بنشوفها كتير ولا في السعوديه ان هو بيبقى فيه اللقص. الطفل ده بقه وينام. الطفل لما بيصحى من النوم اول حاجه بيعملها ايه؟ بيعيط. اول ما يعيط يروح ده. لما بيخش في 3 ستيج. الستيج الاولانيه اللي هو بيبقى سيفير كف، وبعد كده هو يشرب ويبتدي يبقى سيلوز، وبعد كده تروح كل حاجه يبقى في السجن. بعد كده ده لوسد مفيش ايه شحن خالص لان هو دخل. بعد كده بيخش في السجن الكومبليكيشن اللي بيحصل. الكومبليكيشن على حسب الفورين بودي اللي داخل الميت ولا نازل الميت. الفورين بودي ده هو اتعمل كونستراكشن بارشل ولا كومبليت. يعني انا شفت ايام كان بقاله شهور او سنين وهو عنده فورين بودي. الفورين بودي بيعمل ازاي؟ كان قشره لبس، قشره رفيعه يدخل الهواء يجي يعمل اكسبريشن في حفلات، فكان عنده يونيلاترال انفيزيما. وهو مش كومن انه يحصل انفيزيما في الفورين، كومن انه يحصل كولابس. طب لو هو انجيت العيان ده بيخش في سيبسيس اب تو ان هو يجيله لانج ابسس. المفروض ودي برضه كنا بنعمل عليها الاستريس ان انت لو شكيت اعمل بروكوسكوبي. النيجاتيف بروكوسكوبي هذا سيجنيفيكانت ايكوال تو، يعني لو انت عيان عملت له بروكوسكوبي وما لقيتش حاجه خلاص مفيش مشاكل، لكن لو انت مسك وسبته ويخش في مشاكل ده هو الخطير. فانت وانس البيشنت الام اللي جت قالت لك ان هو كان بيلعب ورجع كف ابتدى يحصل له سيروز وبعد كده راح، يبقى لازم تعمل له برونكوسكوبي. المانجمنت ايه؟ ان ريموفال بريجيد برونكوسكوبي. طيب تمام. الستيج ده هنلاقي احنا عندنا اول حاجه خط فرنجال تمبرين، وبعد كده الانر رير، وبعد كده هو الفري فيرتبرال فاشن. السبيس اللي ما بين الخط فرنجال اللي هو بيسموها الفاسكولار رير والانر فاشيا دي اسمها سبيسوجينيك. السبيسوجينيك هي مقسومه بريف في النص ففيها رايت وليفت. هتلاقي فيها الترم ودي وخلاص. انا قلت في الاخر خلينا في الاخر عشان احنا في واحد خواجه كان اسمه
فرنساوي اسمه روفيه ده هو عمل شاف الريتروفالينجيال ليمفنود فقسمهم تو جروبس ميديال اند لاترال. ميديال جروب ده بيحصل لها اتروفي او ديسابير اونلي موجوده في التشيلدرن وبعد كده بيحصل لها اتروفي. اللاترال جروب دي بنسميها على اسم هو ليمفنود روفيه ودي بتريزيست وبيحصل فيها بتاثر كريتروفالينجيال ليمفنود للاسف. الميديال جروب اللي هي اعتقد اسمها ليمفنود هنا دي الريتروفالينجيال ابسنت لما بيحصل هتلاقي فيه هيستوري اوف اير واي اوبستراكشن اير واي انفكشن. بعد كده هو العيان بيجي لك بقى كاركترستيكالي عمرك ما تغلط فيه من غير ما تعمل له اكزامينشن. هتلاقي فيه العيان عنده سوبر فلوت، عنده فيفر، نيك، ريجيديتي، كورتيكولس، كريسماس، جوستيف كريسماس. وبعد كده هو البوزيشن بتاعه الطفل طول ما هو نايم وعمل اكستنشن مستريح، اول ما يقعد يعمل فليكشن بص تلاقيه اتخنق، فتنطق تجبره ان هو يغير البوزيشن بتاعه تسيبه في البوزيشن هو ايه لسه اللي هو مستريح فيه. بعد كده بتدخله بتديله انتيبيوتيك وغالبا بيحتاج سيجن. اخر حاجه هقولها لكم ان ماليش عشان الدكتور اسماعيل مفيش اللارينجوماليشيا. احنا عارفين ان الفضاء اللارينكس ديفرز فروم اذر لارينكس اناتوميكال ستراكشر اند فانكشن. اناتوميكال اللي هو البوزيشن بتاعه هاي اللي هو مور فانل، الجلوتس اوميجا شيب، النارو الجلوت الجلوتيك فولد. وبعد كده هو الستراكشر اللي هو لوز سمبيوكوزا. وبعد كده الفانكشنال اللي هي immature reflexes. الاكسجينيتد تايب اوف انفانتايل تايب از ذا لارينجوماليشيا. يعني نفس الكلام ده بس اكسجينيتد فبيسموها لارينجوماليشيا. خلاص. برضه الاستراكشر ان الكارتلج صفر فاذن ان هو يكون لابس. خلاص. الطفل ده هو بيجي عنده الاسبيراتور والسرايتور بيبقى هو ده ذا موست كومن كونجينيتال انوماليز في اللارنكس اللارنجال انوماليز. بيجي بقى لما بيتولد ما بيكونش فيه بعد 2-3 ويكس يبتدي يظهر بيبقى بيوصل لمرحله لغايه سنتين والامبروف سبونتينيوس بعد كده ما بيحتاجش حاجه. في بقى كنا زمان بنقول ان هو في بوزيشن الالم ينام على ظهره ويزيد لما تقلبه على وشه ويروح. لقوا ان الكلام ده عشان هو عنده جرد. الاطفال الصغيره عندهم حاجه اسمها جرد جاستروسوفيجيال ريفلكس. لما بيبقى ديسيز اسمها جاستروسوفيجيال ريفلكس ديسيز. ليه هو الطفل بيبقى عنده جرد وما عندوش جرد؟ لان في هايبر اسيديتي للايه؟ للجاستريك جوز. لكن لما بيكون في انفلاميشن او حاطط تيوب او حاطط في اي مشكله يبتدي الجلد يبقى جلد. ف 10% اوف الانفانت بيحصل لهم اللي هو بيسموه بيقشر. لكن القشره ما تعملوش حاجه الا لو يكون في امر كويس. والعيانين دول تملي اهم حاجه تقول له بتدي له فيتامين دي وكالسيوم وجارد اجينست انفكشن وبيدوه دلوقتي الانتي جيرل. حاليا بيدوا انتي جيرل والسيرجيكال بتاعه ايبوبروتوبليكسي او ايبوبروتوبلاستي.